السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملو الدرس ديالنا، خليناها في الفيديو اللي فات، خليناها في بون دو غريتس. غادي نحاول نزيد نشرح لو بون دو غريتس مزيان في هاد في هاد الفيديو. عاد ندوزو يعني ليسونسيال. هنا لو بون دو غريتس قلنا من تكون عندنا او بوزيتيف. تخيل معايا او بوزيتيف، يعني كيكون هذا هو الاتجاه ديال او ديليفري باغ لو ترانسفورماتور، كيكون لو كورون غادي في هذا الاتجاه. يعني تخيل معايا لو كورون غادي في هذا الاتجاه، قلنا على دي ان يقدر يدوز فيها حيت غادي في لو سونس ديريكت ديالها. هذه دي 4 ما يدوزش فيها حيت لو سونس ان ديريكت ديالها، يعني دي 4 نساها. كذلك دي 2 و دي 4 بجوج. لو كورون غادي يكمل في هذا الاتجاه، غادي يكمل هنا. دونك غادي يدوز في ار يو، غادي يمشي، غادي يكمل هنا. شنو غادي يلقى هنايا؟ هادي ما كاينش، اذا غادي يدوز في هادي. هادو قلنا بجوج انتريبتور اوفير، هادو بجوج ان فيل. غادي يكمل حتى غادي يغلق السيركوي. دابا العكس، تخيل معايا او، تخيلوا معايا او نيجاتيف، يعني في هاد لو سونس ديالها انفيريور ا زيرو، يعني بوندون لانترنونس نيجاتيف. ملي غادي يكون عندي لو كورون غادي يكون دايز في هاد الاتجاه، غادي يجي غادي يدوز في دي 2 في لو سونس ديريكت ديال دي 2. هاد دي 3 و دي 4 كيتعاكس معاهم لو كورون، يعني السونس انديريكت سون بولاريزي اون انفيرس، دونك ما كاينش، غيوليو على شكل انتريبتور اوفير. يعني غادي يكمل لو كورون في هاد لو سونس، يدوز في ار يو لا شارج ار يو، وغادي يكمل غادي يدوز في هاد لو سونس. كملاحظه هاد لو كوندونساتور باقا ما جيناش لو رول ديالو. تخيلوا معايا ما كاينش لو كوندونساتور، انا كنشرحو غير لو بون دو غريتس. اشنو غادي يجي لو كورون؟ لو كورون قلنا جاي في هذا الاتجاه، دوك لي دو ديود سون بلوكي دي 3 اي دي 4. هذا تخيل معايا دي 1 اي دي 3 بلوكي حيت قلنا بولاريزي اون انفيرس. دونك غادي يكمل لو كورون في هذا الاتجاه وغادي يمشي يكمل السيركوي ديالو. دونك كيولي عندي واحد لو كورون دائما كيسيركولي في هذا لو سونس هذا في ار يو. هنا اللي كنلاحظوه، اللي جينا لهنا غادي نلقاو هذا هو التمثيل ديالو، يعني شاك فوا كياخد لالتيرنونس بوزيتيف. واخا لالتيرنونس كتكون نيجاتيف كيردها لو بون دو غريتس كيردها بوزيتيف في لا سورتي ديالو. يعني هنا هذا دائما تيكون alternance بوزيتيف، يعني واخا تكون هنا ديليفري alternance بوزيتيف اي نيجاتيف، هنا لو بون دو غريس كيردها توجور alternance بوزيتيف. دابا ندوزو لو كوندونساتور ديالنا، يعني باش يعني نردو هاد لا طونسيون اللي هي فاريابل، نردوها دو بلوز اون بلو يعني continue. شنو كنستعملو ان كوندونساتور دو فلتراج pour lisser la tension obtenue à la sortie du pont Grates. يعني هنا on utilise un condensateur de filtrage qui assure un réserve d'énergie. بمعنى هاد الكوندونساتور شنو كيدير؟ مني كتهبط، من تكون عندنا لينيرجي هنا يعني كتهبط، شنو كيكون هو ديجا مريزيرفي لنا واحد لينيرجي. يعني بحال كوندونساتور كيلعب الدور ديال واحد لا باتري اللي كتريزيرفي لينيرجي. lorsque la tension issue du pont devient faible، يعني ملي كتضعف لا طونسيون في الخرجه ديال لو بون، هذا كيكون ديجا مريزيرفي لينيرجي، كيبدا يديليفري لينيرجي، كيبدا يكمل داك النقص. سي الوغ لوي كي اليمونت seul le circuit. من تيهبط لا طونسيون على سورتي، من تتهبط في لا سورتي دو بون، شنو كيولي هو؟ كيولي سي هو اللي مخدم لنا السيركوي، متتبقاش لو ترانسفورماتور، تيولي سي هو اللي لعب الدور ديال الجينيراتور. دونك تخيلوا معايا هاد السي، ندوزو لهاد الشكل. تخيل معايا السي هنا، سي ايكالا زيرو، يعني بحال ما كايناش.
وبالتالي نحصل على يعني على الشكل ديالي هو هذا. تخيل معايا دابا سي ايكالا 100 ميكرو فاراد، 100 ميكرو فاراد اللي هي هذه. شنو كيولي عندي؟ كيولي ملي كتم جايه لا طونسيون على سورتي ديال البون اوغمونط، شنو كيبدا السي شنو كيبدا يطرالو؟ كيبدا يتشارجا حتى هو الصوم السعه ديالو لا كاباسيتي ديالو هي 100 ميكرو فاراد. اذا غيبدا يريزيرفي لنا لينيرجي، كيبدا يتشارجا ملي كتهبط لينيرجي، يعني يعني لا طونسيون issue à la sortie du pont diminue ou bien chute. شنو كيوقع؟ لو كوندونساتور، لو كوندونساتور كيبدا اليمونتي لو سيركوي، كيولي هو اللي كي اليمونتي لو سيركوي. اذا شنو غيوقع الانرجي اللي ريزيرفي فيه؟ غادا تبدا حتى هي كتضيع، يعني كتمشي لا شارج. هذا يعني النيفو ديال لو شوت ديال لينيرجي، واش لو كوندونساتور يعني كيتفرغ بسرعه ولا ما كيتفرغش بسرعه. شنو يتحكم فيه؟ يعني يتحكم فيه، كتحكم فيه السعه. يعني كل ما كانت السعه كبيره كيكون الزمن ديال تفريغ طو ايكالا ار يو فوا سي كيكون كبير. يعني كل ما كبرت السي كيكبر زاد، كل ما صغرت السي تصغر زاد. هنا ناخذ جوج ديال الساعات، هنا السي غنعطيوها جوج ديال القيم. من تكون السي 1 ايكالا 100 ميكرو فاراد، شنو غادي يوقع؟ غادي يتشارج الكوندونساتور، ولكن غادي يديشارجا بواحد السرعه كبيره. الا لاحظتوا هنايا كيديشارجا بسرعه كبيره مقارنه مع السي 2 اللي هي كتضاعف السي 1 اكثر من جوج مرات، يعني 220 ميكرو فاراد. شنو غادي يوقع للسي 2؟ السي 2 غادي تطلع، ولكن لو طون ديال الديشارج ماشي هو نفسه. لو طون ديال الديشارج ديال لو كوندونساتور افيك لا كاباسيتي سي 1 اي بلو يعني هو صغر من لو طون اللي غادي ديشارجا فيه لو كوندونساتور افيك لا كاباسيتي سي 2. يعني الفارق في الديشارج هو الكاباسيتي. دونك هنا قلنا هذا هو يعني الميبيان، يعني الجراف ديال ديشارج ديال سي 1، الجراف ديال ديشارج ديال سي 2. هنا لا سورتي ديالي كتولي هي على هذا الشكل، كتولي على هذا الشكل، ما كتبقاش يعني على شكل ديال دي زالتيرنونس بوزيتيف. كتولي كترجع دو بليز اون بلي كتقرب من الكونتيني. ولا مشينا تستعملنا واحد لو كوندونساتور اللي الكاباسيتي ديالو كبيره بواحد الكيفيه انه يقدر مثلا المده ديال من هنايا حتى لهنايا، يعني المده ديال واحد لا بيريود تي ما تغيرش الانرجي ديالو. شنو غادي يوقع؟ غادي يتشارجا ولا كاباسيتي ديالو تري امبورطون. شنو غادي يوقع؟ ما غاديش يدي شارجا بحال هادو، غادي يكمل في هاد لو سونس فواحد لو شيت كي تري فين. يعني ما حتى اللي وصل لهنايا ما حتى تبدا تروماركي يعني ديمينيسيون ديال لينيرجي ديال لا طونسيون او بورن ديال الكوندونساتور حتى يكون وصلت لالتيرنونس بوزيتيف وتشارج عاوتاني. وبالتالي غادي نحصلوا على واحد لا طونسيون كي très approximatif avec la tension يعني continue. حتى هنا غير هذا صايبته غير رسمته بيدي، وهذا واحد لا فوتو حتى هذه غادي يرجع نفس الشكل. دونك انطلاقا يعني بالمساعده ديال بون غريتس وبواحد الكوندونساتور دو فيلتراج avec une capacité très importante يمكن نحولوا l'alternative la tension alternative à une tension continue. ونتمنى تكون يعني استفدتم من هذه المعلومات، والصلاة والسلام على رسول الله.